أحب أن أدخل في الموضوع مباشرة حتى لا تتشتت الأفكار ولا يتشتت أيضا السامعون. لو سئلت أي الأدلة أظهر وأقوى في نفي الرجم، لقلت آيات سورة النور. آيات سورة النور، وسأشرح هذا. آيات سورة النور أيها الإخوة بظاهرها دون ما لجوء إلى التأويل، والأصل ألا نلجأ إلى التأويل، فإن أمكن أن نجري الآيات على ظواهرها، على عمومها، على إطلاقها، فهذا هو الأصل. إن اضطررنا اضطرارا أيها الإخوة لجأنا إلى التأويل بالتقييد، بالتخصيص، بغيره، فنحن مع الأصل. هذه الآيات إخواني وأخواتي واضحة جدا في أن عموم الزنا من الرجال والنساء، من الأبكار ومن المحصنين، حدهم الجلد 100 جلدة. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة عامة في من ذكرنا. الآن هل هناك إمكان لأن تأتي السنة وتخصص هذا العموم؟ نعم، الإمكان قائم والإمكان موجود، لكن نحن أوقفناكم في الخطبة السابقة على اختلافات علماء أصول الفقه من أهل المذاهب المتبوعة في بعض تفاصيل التخصيص، فما يعد عند البعض، ولا أعيد ما ذكرت حتى لا يتسرب الوقت من بين أيدينا أو من بين أفواهنا، فما يعده الجمهور مثلا تخصيصا، بعض ما يعده الجمهور تخصيصا يراه السادة الحنفية نسخا. وضحنا لكم ما هو هذا الشيء بالتفصيل المناسب لمقام خطبة الجمعة. وقاعدة السادة الأحناف، وهي قاعدة كثير من الأصوليين، أن القرآن العظيم لا تنسخه السنة الآحادية، ومعظم السنة على الإطلاق آحاد، خلى السنن العملية، كيف كان يصلي النبي، كيف حج، هذه سنن عملية، كيف توضأ، هذه ثابتة بالاستفاضة وبالشهرة وبالتواتر، حتى سنن عملية أيها الإخوة. ونحن حتى لا نفتقر في هذه السنن العملية إلى الأسانيد، مع أن الأسانيد موجودة، الناس يصلون ويتوضؤون أيها الإخوة دون أن يقفوا على شيء من الأسانيد وشيء من الروايات في كل الأعصار هكذا. لماذا؟ لأن تواتر السنن العملية تواتر طبقي لا تواتر إسنادي، هذه مسألة متخصصة على كل حال، تواتر طبقي. وفي هذا جواب عن بعض الشبهات التي تثار في هذا المقام. على كل حال معظم السنة على الإطلاق كما صرح العلماء سنن آحادية منقولة نقلا آحاديا، ليس نقلا متواترا. طيب أيها الإخوة، إذن هذه مسألة خلافية لا نريد أن نعيد القول فيها، وقد فرغنا منها في الخطبة السابقة. طيب، هل هناك إمكان لأن تنسخ السنة القرآن؟ هذا ما ذكرناه قبيل قليل. الحنفية يقولون لا، السنة الآحادية لا تنسخ القرآن، لا ينسخ القرآن إلا السنة المتواترة والمشهورة. تسامحوا مع المشهورة، المتواترة معروفة. الحديث المتواتر أو السنة المتواترة هي أن ينقل أيها الإخوة جماعة تحيل العادة في معتاد الأحوال، هذا مستحيل، هذا معنى تحيل، يعني تحكم عليه بالاستحالة، تحيل العادة، تواطؤ مثلهم على الكذب، لاختلاف ربما منازعهم، لاختلاف قبائلهم، أيضا لاختلاف أشياء كثيرة ومشاربهم. مستحيل أن يجتمع كل هؤلاء لكي يأتفكوا هذا الإفك المبين، وعلى من؟ على صاحب الشرع صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم. لكن شرط التواتر أيها الإخوة أن يكون موجودا في كل الطبقات. كل الطبقات لا بد أن تكون منقولة نقلا متواترا بجماعة التواتر، وأن يكون منتهى ما نقل الحس ليس العقل. يعني لابد أن يرووا شيئا أيها الإخوة مما سمعوه، مما رأوه، وليس شيئا يحكم به العقل مثلا ونقول هذا من باب المتواتر، هذا ليس من باب المتواتر. وأن يكون منتهى نقلهم الحس، هذا هو التعريف الاصطلاحي. إذن ما هي السنة المشهورة؟ بقي أن نعرف السنة المشهورة، وهذه قسمة الحنفية. جمهور العلماء تحدثوا عن سنة أحادية ومتواترة، القسمة ثنائية. قسمة السادة الحنفية ثلاثية، وهم مولعون بالتقسيم لدقتهم. الأحناف عندهم دقة غير طبيعية في علم الأصول، على كل حال مولعون بالتقسيم. قسم السنة إلى أحادية ومشهورة
وأرفع الطبقات على الإطلاق المتواترة. والمتواتر ليس من من مباحث الإسناد أيها الإخوة، يستغنى في التواتر عن البحث في الأسانيد أصلا، انتبهوا. لذلك هو ليس من علم أصول الحديث، المتواتر ليس من علم أصول الحديث، وإنما يذكر هكذا استطرادا للتبيين، وإلا هو لا تتعلق به القواعد المعروفة في نقد السند والمتن، في نقد السند والمتن، هكذا قالوا، والله أعلم بحقيقة الأمر. السنة المشهورة أيها الإخوة ما نقله عن رسول الله، يعني في الطبقة الأولى من الصحابة، ما نقله عن رسول الله عدد لم يبلغ عدد التواتر، مع أنه عدد التواتر غير معين، عدد التواتر غير محدد، على كل حال، لكن يعني نقلها واحد اثنان ربما ثلاثة، هكذا قالوا. عدد من الصحابة لم يبلغ عدد التواتر، لم يبلغ جماعة التواتر، ثم بعد ذلك تواتر نقلها عن هؤلاء الأصحاب. يعني في طبقة التابعين وتابعي التابعين ومن بعد الأعداد متواترة، جماعات التواتر، لكن في أول درجة أيها الإخوة، في أول درجة الصحابة لم يكن العدد مستوفيا شرط التواتر. اسمها المشهورة، توجب عند السادة الحنفية علم طمأنينة. المتواتر يوجب علم يقين. ما الفرق بينهما؟ علم الطمأنينة أنزل بدرجة أو دريجة عن علم اليقين، أنزل من علم اليقين بدريجة بسيطة. لذلك منكر المتواتر المفروض اللفظي أن يقال كافر، منكر المشهور ضال، يضلل أيها الإخوة، يضلل، لكن لا يكفر لأنها ليست متواترة. في الحكم أيها الإخوة تأخذ أحكام المتواترة، فيخصص بها عموم القرآن، ويقيد بها مطلقه، وينسخ بها أيضا القرآن عند السادة الحنفية، لأنهم لا ينسخون القرآن بالأحادية. بقي المشهورة، هل تنسخ؟ قالوا نعم، المشهورة تنسخ القرآن، لكن في الحقيقة هل وقع شيء من هذا؟ ادعى العلماء ذلك. إمامنا أبو عبد الله الشافعي رضوان الله عليه قال لم يقع شيء من نسخ السنة للقرآن. قال كل ما يدعى أنه سنة نسخت قرآنا كلام غير صحيح، وله مصرف وله تأويل. من وافقه على هذا؟ الإمام أحمد بن حنبل. من أيده واستروح إليه وتقلده؟ شيخ الإسلام ابن تيمية. قال هذا غير واقع، وإن جاز نظريا أن تنسخ السنة القرآن، لكن واقعيا ما في. أوجدونا مثالا، قفوا بنا على مثال. كل الأمثلة التي جيء بها هناك عنها جواب. طبعا نحن الذي نتقلده وندين الله تبارك وتعالى به أن القرآن كما قلنا في خطبة قبل أسبوعين ليس فيه منسوخ، كله محكم. لكن هل يمكن للقرآن، ونحن لم نبحث هذه المسألة وقلنا نحن سنحصر أنفسنا في القرآن ينسخ قرآنا، ولا نؤمن بأن السنة تنسخ القرآن، هذا مذهب الشافعي أيها الإخوة. وحتى من آمن بهذا كما قلنا قبيل قليل بعضهم قال لا واقع له، ما في عندنا أمثلة سنة نسخت قرآنا، وهذا اللائق بجلال كتاب الله تبارك وتعالى الذي أحكمت آياته، كتاب محكم هذا لا يمكن أن يبطل فيه شيء، لا يمكن أن يبطل فيه شيء، وخاصة بالسنة، خاصة بالسنة التي لا يمكن، حتى السنة المتواترة وما قيل فيه متواتر، لا يمكن أن ترقى إلى درجة قطعية القرآن الكريم. السنة لا يمكن أن ترقى إلى موثوقية القرآن الكريم، يا أخي مستحيل. هذا القرآن مروي أيها الإخوة أيضا متواتر، تواترا طبقيا، مش تواتر فقط الأسانيد القراء وتلاميذ القراء، لا، تواتر طبقات. حفظه نساء ورجال وصبيان ومحدثون وغير محدثين، شيء عجيب. هذا كتاب الأمة، هذا الذي نتعبد الله به في المحاريب وفي الصلوات يا أخواني. لا يمكن أن تقارن به القرآن السنة، حتى المتواترة. أين السنة المتواترة؟ من كتاب الله تبارك وتعالى، وإن تواترت، وعلى الرأس ونعمة عين. طيب أيها الإخوة، قلنا القرآن لا ينسخ القرآن، فضلا عن أن تنسخه السنة. هل ينسخ القرآن السنة؟ نعم، وهذا من مزاياه. طبعا بعض الناس جاي يتعقب، لابد أن ندقق فيما نسمع وفيما نقرأ. الله يخليكم، المسألة مش فقط أنك تنقد وتقدم أشياء، حاول أن تفهم، لأنه هذا الدين. حاول أن تتعبد الله بالفهم المستقيم، بالفهم المستقيم. القرآن ينسخ سنة؟ نعم ممكن، طبيعي جدا. المسلمون صلوا 16 شهرا إلى بيت المقدس بأي آية؟ ما في آية واحدة في كتاب الله تقول صلوا إلى بيت المقدس. لكن كيف صلى المسلمون 16 شهرا إلى بيت المقدس بأمر رسول الله؟ يعني هذا ثبت بالسنة، التوجه إلى بيت المقدس ثابت بالسنة، ومنسوخ بماذا؟ بكتاب الله. فولي وجهك شطر المسجد الحرام. القرآن نسخ السنة، نعم طبعا، ويستطيع، لأن القرآن هذا حاكم على السنة لا تحكم على كتاب الله تبارك وتعالى فتنسخه، خاصة في باب النسخ.
خاصة في باب النسخ. نعم تبينه، تفسر، تبين أيها الإخوة، تخصص على الخلاف الذي ذكرنا، تنسخ، لا. هذا الذي ندين الله تبارك وتعالى به، وهو مذهب طائفة من العلماء لا يستهان بقدرهم، علما وتقا وتحقيقا، علما وتقا وتحقيقا. فنأتي الآن، هل هناك إمكانية أيها الإخوة لتخصيص هذا الحكم في كتاب الله؟ الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. نخص منه المحصن، نقول المحصن لا، المحصن يرجم حتى الموت. إذن بقي في ماذا ساريا؟ بقي هذا النص ساريا في إيه؟ في العزب، في البكر، في الذي لم يتزوج من ذكر أو أنثى. خصصنا منه ماذا؟ خصصنا منه المحصنين عفوا، أو خص منه المحصنون. هل يمكن؟ أدعي والله تبارك وتعالى أعلم وأحكم أيها الإخوة أن القرآن سد هذا الباب. هذه أقوى حجة، القرآن نفسه سد باب التخصيص. كيف؟ أين؟ قلنا لكم في آيات اللعان. آيات اللعان جاءت واضحة جدا، لأن آيات اللعان وهي في صدر سورة النور، في أول الآيات مباشرة بعد حد الزنا جاء حد القذفة، القاذفين والعياذ بالله من الإفك والبهتان، ثم جاء بعد ذلك أحكام ماذا؟ اللعان، الذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم إلى آخره. أحكام اللعان طبعا واضح جدا، وهذا لا يمتري فيه اثنان، لم يقع فيه امتراء، أن اللعان يكون أيها الإخوة بين محصنين، بين أي رجل أحصن زوجه فهو محصن، وبين امرأة أحصنت بالزواج فهي محصن. بين محصن ومحصنة، بين زوج وزوجة، اللعان بين بين الأزواج، يرمون أزواجهم، الذين يرمون أزواجهم. واضحة جدا الآية في هذا. جميل. الله يقول تبارك وتعالى الحكم هو كذا وكذا، ثم قال ويدرأ عنها. الآن الرجل يشهد 5 شهادات بالله تبارك وتعالى، يشهد 4 والخامسة تعرفون ما هي؟ الغضب. إذن هن 5 أنها والعياذ بالله فعلت وفعلت، وأنه صادق وعليه لعنة الله إن كان من الكاذبين. إن سكتت وأقرت واعترفت يلزمها الحد بالإجماع، يلزمها الحد الذي هو إلى الآن في قيد النزاع، الحد في محل النزاع. حد هذه المرأة المحصن أو المحصنة ما هو؟ الرجم حتى الموت أو الجلد. مثل أول السورة جاءت الآية واضحة تقول ويدرأ عنها العذاب. يدرأ عنها العذاب، لم يقل يدرأ عنها الموت، يدرأ عنها الرجم. انتبهوا، طبعا هذه ورطة المخرج منها تقريبا غير موجود، شبه مستحيل. ورطت العلماء الذين يقولون وهم جماهير الأمة للأسف، يقولون بالرجم، رجم صباح مساء رجم، قال لك ثابت بالسنة. يا أخي في ورطة كبيرة هنا. الله يقول لك إذا أرادت أن تدرأ عن نفسها، تدفع عن نفسها العذاب، لم يقل الرجم، لم يقل الموت. بماذا أجاب العلماء؟ فسروا هذا اللفظ أيها الإخوة بما هو أخص، فسروا بما هو أخص منه. قالوا العذاب يعني الرجم. كيف؟ مستحيل، العذاب ليس الرجم. هذا غلط، لن أقول كذب، غلط على اللغة. قال تبارك وتعالى في ياسين لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. فجاء العذاب قبال ماذا؟ قبال الرجم. يا أخي واضح، اللغة عرب، نحن لسنا أعاجم، لسنا عجما. الرجم ليس هو العذاب، والعذاب ليس هو الرجم. انتبهوا، كان هناك ثمة مجال ضيق جدا لأن يفسر العذاب بالرجم. تعرفون متى؟ لو كان ما أتى في السنة رجم دون الموت، رجم إهانة وتعذيب، ترجم 20-30 حجر ثم تترك، وممنوع أن تقتل بالرجم، كان قلنا نفسر العذاب هنا بالرجم، لا بأس، الذي أتت به السنة. وهنا يتعاضد ويتصادق الكتاب والسنة، ما في مشكلة، لا في ناسخ ولا منسوخ ولا تخصيص ولا أي شيء. لكن أبدا للأسف هم أطبقوا على أنه رجم حتى ماذا؟ حتى الموت. فهذا الرجم الذي ينتهي بالموت غايته الموت بكلمة واحدة، ليس هو العذاب، بل يقابل العذاب. لأعذبنه عذابا شديدا، سليمان يقول في الهدهد، أو لأذبحنه. الذبح الموت غير العذاب. لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. إذن الموت غير العذاب. العذاب للواعي يتأثر به والعياذ بالله وهو واع حي،
لا يقال إيه للمقتول إنه إيه عذب أبدا. وإنما عذب بالرجم دون الموت، لكن الرجم إلى الموت هذا لا يسمى إيه عذابا، يسمى موتا، يسمى قتلا، إعداما، رجما. وضح لكم المقام؟ وضح بشكل واضح بإذن الله تبارك وتعالى. سبحان الله، سبحان من أنزل هذه السورة. وأعيد للمرة الثانية، هذه السورة لها دلالات، سماها الله سورة النور، سورة مضيئة كاشفة واضحة، سورة مفروضة ومبينة، سورة أنزلناها وفرضناها، فيها حدود مفروضة. تعرفون ما هو الفرض؟ الفرض هو القطع، يقال فرض اللحم، يعني قطعه، يعني الله تبارك وتعالى عين فيها مقاطع الحقوق، لكن هنا مقاطع ماذا؟ الحدود، مقاطع حدود الله. فعمم وقال الزانية والزاني العقوبة كم؟ 100 جلدة. قال فرضناها، عيناها وحددناها. المفروض ألا ينقص من هذا الحد وألا يزاد عليه، لأنه ماذا؟ مقطوع، انتهى. يمكن أن يدرأ بالشبهة، لأن القاعدة إدراء الحدود بالشبهات، وهذا باب كريم ومهيع وسيع، وشكر الله لعلمائنا وفقهائنا حقيقة. لا أقول الذين بالغوا، بل الذين فهموا روح هذا الحديث الجليل. إدراء الحدود بالشبهات ما استطعتم، فإن الإمام لا أن يخطئ في العفو خير من أن يخطئ في العقوبة. ذكروا أشياء عجيبة جدا، بحيث أننا لو طبقناها أيها الإخوة جملة وتفاصيل تقريبا من الصعب وهو قريب من المحال أن نطبق حد الزنا على أحد. وبصير حتى البحث إيه رجم وجلد يعني ملوش كبير غناء، لأنه شبهات كثيرة جدا جدا ذكرها العلماء، لن أتوسع فيها، هذا مبحث آخر. يمكن أن تعودوا إلى مطولات كتب الفقه لتروا الشبهات التي تدرأ الحد عن ماذا؟ عن الزاني المتورط في زنا، شبهات كثيرة جدا.